السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نديرو ان شاء الله كومونيكاسيون اي اكت دو لونغاج. الوحدة الأولى الأسبوع يعني الثالث والرابع، لأن في الأسبوع الأول والثاني درنا التقويم التشخيصي ايفالياسيون دياغنوستيك. اون افون لا 5e année يعني إلى الأمام المستوى الخامس. اوبجيكتيف الأهداف بريزونتي سو بريزونتي. بريزونتي يعني انني غادي نقدم شي واحد. بريزونتي يعني غادي نقدم الصديق ديالي اولا غادي نقدم شي واحد هذيك بريزونتي. سو بريزونتي يعني كنقدم راسي سو بريزونتي. والهدف الثاني بارلي دو سون ايكول نتحدث على المدرسه ديالي. دونك العنوان سو بريزونتي بريزونتي بارلي دو سون ايكول. كيف ما قلنا سو بريزونتي يعني انني نقدم راسي، بريزونتي كنقدم شي واحد، بارلي دو سون ايكول كنهضر على المدرسه ديالي. دونك عندنا افون ليكوت يعني قبل ما نسمعوا لو ديالوغ. قبل ما نسمعوا لو ديالوغ غادي نلاحظوا هاد الصوره هادي j'observe et je découvre. ولاحظ واكتشف. observe bien l'image لاحظ جيدا الصوره pour répondre aux questions suivantes للإجابة على الأسئلة التالية. إذا la première question qu'est-ce que tu vois sur l'image يعني ماذا ترى في الصورة. دونك ممكن نقولوا je vois des enfants يعني كنشوف أطفال. il y a des garçons et des filles كاينين الأولاد وكاينين بنات. chaque enfant يعني كل طفل chaque enfant porte un cartable sur le dos ou sous le bras يعني كل طفل كيحمل واحد المحفظة sur le dos يعني في الظهر ديالو ou sous le bras او لا تحت اليد ديالو تحت الذراع ديالو ou sous le bras. إذا je vois des enfants, il y a des garçons et des filles يعني كاين بولاد وبنات. chaque enfant porte un cartable sur le dos يعني فوق الظهر ديالو ou sous le bras. ندوزو la deuxième question. où se trouvent les personnages يعني هاد الشخصيات هادو فين كيتواجدوا. دونك هنايا il se trouve devant le portail de l'école يعني كيتواجدوا امام البوابه ديال المدرسه. il se trouve devant le portail de l'école يعني كيتواجدوا امام البوابه ديال المدرسه. la troisième question qui peuvent être le monsieur et la dame يعني شكون ممكن يكونوا هذاك الرجل وهذيك المراه اللي كنشوفوا هنايا. اذا ها هو لو مسيو وهذه لا دام. شكون ممكن يكونوا؟ ممكن ان هذا لو مسيو هذا يكون ان ماتر يعني يكون استاذ، يقدر يكون ديريكتور يعني مدير، هذه تقدر تكون اون ماتريس. دونك ممكن نقولوا لو مسيو peut être un maître يعني هذاك الراجل يقدر يكون أستاذ. et la dame والمرأة peut être une maîtresse يمكن تقدر تكون أستاذة. donc la quatrième question bien la question numéro 4 quand cela se passe-t-il يعني هذا الشيء هذا فوقاش يعني شنو هو الوقت اللي كدوز فيه هاد الأحداث هذه. ممكن نقولوا سي لو بروميير جور دو ليكول يعني هذا اليوم الاول ديال المدرسه اللي عاد كيلتحقوا فيه التلاميذ يعني في اول السنه اللي كيلتحقوا فيه التلاميذ بالمدرسه. سي لو بروميير جور دو ليكول. لا كيسيون نيميرو 5 est-ce que tous les élèves se connaissent يعني واش جميع التلاميذ كيتعارفوا يعني كيعرفوا بعضياتهم. اذا كاين يعني في اليوم الاول ديال المدرسه كاين اللي كيكونوا كيتعارفوا شي كيعرف شي، كاين اللي كيكونوا ما كيتعارفوش. دونك ممكن نقولوا لا كيسيون نيميرو 5 quelques élèves se connaissent يعني بعض التلاميذ كيتعارفوا. ils se saluent et discutent entre eux يعني كيتسالموا ils se saluent et discutent entre eux وكيتحدثوا ما بيناتهم. quelques élèves se connaissent ils se saluent يعني كيتسالموا et discutent entre eux كيتحدثوا مع بعضياتهم. هنا كنشوفوا هنايا هادو هما كيهضروا، كنشوفوا هذا هو هز يديه يعني كيشير لشي واحد كيسلم عليه.
الى اخره. اذا كنقولوا quelques élèves se connaissent, ils se saluent et discutent entre eux، يعني كيتحدثوا مع بعضياتهم. Donc la question numéro 6. Que peuvent-ils se dire؟ يعني هادوك اللي كيهضروا شنو ممكن انهم يكونوا كيقولوا، يعني دوك الاطفال اللي كيهضروا مع بعضياتهم شنو ممكن يكونوا كيقولوا. دونك ممكن نقولوا la question numéro 6. À mon avis il parle، يعني في نظري il parle، يعني هذا فقط كتبقى فرضيه. il parle de leurs vacances، كيهضروا على العطله ديالهم يعني كيفاش دوزوها، او لا de la nouvelle rentrée scolaire، او لا كيتحدثوا على الدخول المدرسي الجديد الى اخره. يعني كتبقى يعني هذه فرضيات لاننا حنا مازال ما عرفناش لو ديالوج يعني اللي كاين ما بيناتهم، مازال ما عرفناش. دونك دابا عاد غادي نقراو لو ديالوج يعني باش غادي نشرحوه ونفهموه وغادي تحفظوه. اذا هنايا عندنا الاستاذ هنا كيهضر كيقول جو مو بريزونت، كيقول لهم كنقدم راسي. جو مابيل زكريا، يعني سميتي زكريا. جو سوي لونسينيون، يعني انا المدرس. دو فرونسي، انا المدرس ديال الفرنسيه. هذا الاستاذ هو اللي قالها. هنايا التلاميذ جاوبوه قالوا له اونشونتي مسيو، يعني متشرفين استاذ. عاوتاني هو هنايا الاستاذ هو اللي كيهضر، قال سول شي تلميذه قال لها اي توا كومون تو تابيل، قال لها وانتي شنو سميتك؟ جاوبته التلميذه قالت له مون نون اي ماجده، قالت له سميتي ماجده. هنا الاستاذ عاوتاني هو اللي كيسول كيقول اي سو غارسون اون شوميز جون سي كي، يعني سولها قال لها اي سو غارسون اون شوميز جون سي كي، يعني قال لها هذاك الطفل اللي لابس القميجه صفراء سي كي، يعني شكون هو؟ جاوباتو قالت له سي نبيل. اذا هذه ماجده هي اللي جاوباتو قالت له سي نبيل، قالت له هذاك نبيل. ال وهذيك سي ما كاماراد لبنى، قالت له هذيك الزميله ديالي لبنى. elle vient de s'inscrire، يعني يلاه تسجلات دون نوتر ايكول، يعني عاد تسجلات في المدرسه ديالنا. نعاودو نقراو لو ديالوج واحد القراءه اخرى. je me présente. je m'appelle Zakaria. je suis l'enseignant de français. Enchanté monsieur. Et toi, comment tu t'appelles? Mon nom est Majda. Et ce garçon en chemise jaune, c'est qui? C'est Nabil. Et elle, c'est ma camarade Loubna. Elle vient de s'inscrire dans notre école. Donc, غادي ندوزو j'écoute et je comprends. من بعد ما فهمنا لو ديالوج وقريناه دابا نقدروا نجاوبوا على الاسئله ديال الفهم. جيكوت اي جو كومبرون، يعني اسمع وافهم. ايكوت بيان لو ديالوج، يعني غتسمع مزيان لو ديالوج راه حنايا فهمناه وسمعناه. افون دو ريبوندر او كيسيون، يعني قبل الاجابه عن الاسئله. لا كيسيون نيميرو 7. كو في لو بروفيسور، يعني في هذاك لو ديالوج اللي قرينا شنو كيدير لو بروفيسور؟ دونك ممكن نقولوا بانه كيقدم راسو للتلاميذ. دونك لا كيسيون نيميرو 7. il se présente aux élèves، يعني كيقدم راسو. فاش كنقول il se présente كيقدم راسو لمن التلاميذ. il se présente aux élèves. لا كيسيون نيميرو 8. comment s'appelle-t-il، يعني هذاك الاستاذ شنو سميتو؟ il s'appelle زكريا، يعني راه قال لهم بانني جو مابيل زكريا. دونك il s'appelle زكريا، سميتو زكريا. La question numéro 9. Que fait chaque personnage، يعني كل شخصيه من هذوك الشخصيات اللي شفنا في لو ديالوج شنو كدير؟ دونك chaque personnage se présente، يعني كيقدم راسو ou salue un autre، او لا كيسلم على شي واحد اخر. chaque personnage se présente كيقدم راسو ou salue un autre، او لا كيسلم على شي واحد اخر. La question numéro 10. Que disent-ils pour se présenter، يعني شنو كيقولوا باش لبعضياتهم باش كيقدموا راسهم؟ يعني فاش كنبغي نقدم راسي لشي واحد اش كنقول؟ دونك ممكن نقولوا
بونجور كتقول بونجور، جو مابيل يعني سميتي، وكنقولوا السميه ديالنا، وكنسول الاخر اي توا وانت شنو سميتك. مثلا بونجور جو مابيل فاطمه، بونجور جو مابيل امين، بونجور جو مابيل لبنى، وانت اي توا وانت اولا وانتي شنو سميتك. لا كيسيون نيميرو 11 كي بريزونت نبيل، يعني شكون اللي قدم نبيل. دونك سي سا كاماراد، سي سا كاماراد، يعني ماجده هي اللي قدماتو، سي سا كاماراد يعني الزميله ديالو كي لو بريزونت، سي سا كاماراد كي لو بريزونت هي اللي قالت لهم سي نبيل. اذا هنايا كنكون سالينا الاسئله ديال جيكوت اي جو كومبرون. عندنا ابري ليكوت، ابري ليكوت جيكسبلوات. بريزونت توا هذه من بعد ما كنسمعوا لو ديالوغ، من بعد ما كنفهموه ونجاوبوا على الاسئله. بريزونت توا اي بريزونت طون فوازان، يعني بريزونت توا يعني قدم راسك، اي بريزونت طون فوازان دو تابل، وقدم يعني الصديق ديالك اللي جالس حداك في الطبله، اتي كاماراد قدموا للاصدقاء ديالك، يعني تقدم راسك وتقدم حتى اللي حداك الاصدقاء ديالك اولا الزملاء ديالك. اذا باش تقدم راسك ممكن انك تقول جو مابيل ou bien mon nom est، اولا تقول جو مو بريزونت وتقول سميتك. اذا هادو كاملين ممكن نستعملوهم. نقدروا نزيدوا مثلا جي 10 يعني عندي 10 سنين، جي 11 يعني عندي 11 عام، جو سوي اون كلاس دو بطبيعه الحال اون كلاس دو 5e اني، 5e اني بريمير. وتقدر تقول حتى ليكول ديالك شنو سميتها، جيتودي ا ليكول نقولوا السميه ديال المدرسه ديالك اكسيتيرا. وتقدم حتى لو كاماراد ديالك، تقول فواسي مون كاماراد او بيان فواسي ما كاماراد، يعني هذه الزميله ديالي او هذا الزميل ديالي، فواسي ما كاماراد او فواسي مون كاماراد، وتقول سميتو الى غير ذلك. اذا هنايا عندي بواط ا اوتيل، يعني هنايا غادي بعض لي زيكسبرسيون، بعض العبارات اللي ممكن نستعملوهم في هذا الشيء هذا. pour se présenter ou présenter يعني باش نقدم راسي اولا نقدم شي واحد، و présenter quelqu'un اولا نقدم شي واحد. on peut utiliser les expressions suivantes يعني غادي نستعملوا هاد العبارات هادو باش نقدموا راسنا اولا نقدموا شي واحد. دونك ممكن نقول جو مابيل سميتي، mon nom est يعني الاسم ديالي، جو me présente كنقدم راسي وكنقول هنايا السميه ديالي، voici هي فاش كنجي نقدم شي واحد كنقول voici ma camarade لبنى باغ اكزومبل، يعني هذه الصديقه ديالي لبنى. جو vous présente هنايا حتى هنا كنقدم شي واحد، جو vous présente مثلا جو vous présente mon camarade امين. j'étudie à l'école هنايا كنقرا في المدرسه وكنقول السميه ديالها. je suis en classe de بطبيعه الحال en classe de 5e année primaire يعني في القسم الخامس ابتدائي. mon école est يعني مدرستي هي، ونقول هنايا السميه ديالها. dans ma classe يعني في القسم ديالي ونقول شنو كاين في القسم ديالي. هنايا هادو غادي نستعملوهم غادي يفيدونا بزاف. عندي عاوتاني جو réemploi présente un ou bien une camarade يعني زميل او زميله، un camarade زميله ou bien une camarade un camarade زميل او لا une camarade زميله sans le ou bien la nommer يعني بلا ما نسميه او لا نسميها. et les autres doivent trouver de qui il s'agit يعني والتلاميذ الاخرين خصهم يعرفوا على من انت كتهضر. celui qui réussit continue le jeu يعني في هذه اللعبه هذه يعني كل واحد غادي ينوض غادي يهضر على شي واحد بلا ما يسميه، يعني غادي يقول مثلا بلا ما يقول السميه ديالو، مثلا غادي يقول il porte une chemise jaune, il a un cartable bleu par exemple. الى غير ذلك. وهما خصهم يعرفوا على من انت كتهضر. واللي ربح في هاد سولوي كي ريوسي كونتيني لو جو يعني هذا اللي كيربح في هاد اللعبه هو اللي كيكمل. الا خسر كيجلس وعاوتاني كينوض واحد اخر عاوتاني كيهضر على شي واحد اخر. اذا هذه هي اللعبه. اذا هكذا كنكونوا سالينا الصفحه ديالنا رقم 7. الى حصه مقبله ان شاء الله. مع السلامه.